السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. إذا كنت تعاني من الصداع والدوخة الناتج عن نقص معدلات السكر في الدم خلال فترة الصوم، ينصح بأن تبدأ الإفطار بتناول حبة إلى 3 حبات من التمر، وذلك لتعديل مستوى السكر في الدم. وطبعا من المفضل استشارة الطبيب قبل صيام شهر رمضان، وبالذات إذا كنت تعاني من مرض السكر من النوع الأول. وإذا كنت تعاني من ارتفاع معدلات السكر في الدم ولا تستطيع مقاومة النشويات والسكريات، فهناك بدائل صحية للسكر التي لا ترفع مستوى السكر في الدم، مثل سكر ستيفيا التي تجعلك تتمتع بالحلوى دون أي ضرر، فإن معظمنا يبحث عن الحلويات وبالذات بعد يوم صيام طويل. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب الحلواء والعسل. ولكن رسولنا الكريم كان دائما معتدلا في كل شيء، فلذلك ينصح بتناول 3 وجبات معتدلة ومتوازنة خلال هذا الشهر المبارك، وبالذات إذا كنت لا تستطيع مقاومة الطعام. تناول الإفطار المتوازن، ثم وجبة خفيفة في الليل، والسحور سيجنبك من تناول الطعام باستمرار خلال الساعات بين الإفطار والسحور، ويحافظ على مستوى السكر بالدم. وهذه وصفة سهلة وبسيطة لحلوى الشوكولاتة اللذيذة بدون سكر. المكونات: كوب جبنة كريم، أي جبنة قشطة أو طرية، كوب زبدة جوز الهند، ملعقتين كبيرتين من مسحوق الكاكاو، نصف ملعقة صغيرة من مسحوق سكر ستيفيا أو أي نوع تحلية طبيعية، نصف ملعقة صغيرة فانيلا، وقوالب الحلوى الورقية. ملاحظة: ستيفيا أحلى كثيرا من السكر العادي. طريقة التحضير: ضعي الجبنة وزبدة جوز الهند في وعاء كبير واتركيه ليلين بلطف في درجة حرارة الغرفة. عندما يلين المزيج لفترة وجيزة، أضيف الفانيلا، ثم اخفقيه بالخلاط الكهربائي أو اليدوي، ثم أضيف إليه مسحوق الكاكاو ومسحوق سكر ستيفيا. اخفق المزيج حتى يصبح ناعما. أعد قوالب الحلوى الورقية، ثم ضعي من ملعقة إلى ملعقتين من الخليط في كل قالب. ضعيها في الثلاجة لتتماسك، واستمتعي أنت وأفراد أسرتك. شكرا لمتابعتكم. من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. أدعو الله أن يتقبل صلواتكم وأعمالكم.